יאללה! אינדולוס לאח! חריבי יא מרע. מרע כדה מן גיר מרשל? ופי איה גמיז מן גיר שייך. أني هسمعك الأيبود بتاعي. آه اسمع كده. اهرق يا. أنت لما كده ولا إيه؟ في كده كمان. كده كمان. ليه العنف ده يا أستاذ؟ يا ربي إيدك تشل. كويس أنت عامل إيه؟ ما وريني. هنا تادي دور المضانيق. ليه؟ المضانيق. إيه المضانيق دي؟ دمع مدناق المدناق عايزك ام التوفة ايه يا اخواني دي البلد مقلوبه بره مالكم احنا جايين نهدي النفوس رواق يا مساعد لو فيك واحد بني ادم مكتوب في شهاده الميلاد بتاعته انه ايوه ولا كبير هو يخرب عقلك فيضان ايه وانا قوم وقف يلا وما تسيرش يا لهو يا ضياء والنبي والنبي يا ضياء It's official You suck ايه عشان شايف فعلي طب ايه راح يفين بقى طب ايه اللي جاب هنا